بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم بحول الله تعالى وقوته سنختم المفاصل البينية بإذن الله تعالى. كنا تحدثنا عن صفة البينية وتحدثنا عن الخيشوم وعلاقته بالمفاصل البينية. طيب اليوم إن شاء الله تعالى سنحدد شكل هذه المفاصل البينية بالنسبة للسان والشفتين. عندنا طبعا الميم من الشفتين. العين سبق الحديث عنها، عفوا حرف العين سبق الحديث عنها في مخرج الحلق. تمام. وذكرنا الفرق بين بينية العين اللي هي في مخرج الحلق وبينية الحروف البينية في التجويف الفموي. تمام، ذكرنا الفرق وإن شاء الله ربما أذكر به في نهاية الحلقة بإذن الله تعالى. طيب الحروف البينية في اللغة العربية هي لن عمر، مجموعة في كلمتي لن عمر. إذا اللام والنون، العين، تمام، حلقي، ميم وراء. إذا كده 4 مفاصل في التجويف الفموي، لأن الشفتين أيضا تعتبر من التجويف الفموي الشفتين. تمام. طيب إذا عندنا 4 مفاصل، راح نبدأ بالنون واللام أسهل شيء، بعد كده ننتقل إلى الميم أيضا سهلة، آخر شيء سنتحدث عن الراء. هذا الحرف اللي بيزعج كثير من قراء القرآن في إتقانه، مع إنه يعني جدا سهل. تمام. طيب بس بنرجع نقول إنه مرات في كثير من الحالات أو في كثير من المرات إنه بيكون الخطأ هو التوجيه الخاطئ. التوجيه الخاطئ هو اللي بيسبب إني أنا أتصعب بالإتيان بالحرف أو المفصل الصوتي حسب ما بوجهني المعلم، والمعلم بيوجهني توجيه معين. طيب هذا التوجيه مش راضي يجي معايا. ليه؟ لأنه المعلم اعتمد على خياله، ما اعتمد على قاعدة علمية. فالخيال هذا هو معتقد إنه الوضع كده، هو معتقد إنه اللسان بيعمل هذه الحركة، إنه ليه؟ لأنه ما عندوش خلفية مثلا تشريحية عن وظيفة اللسان، عن حركات اللسان، عن وضعيات اللسان. تمام. فلو هو عنده هذه الخلفية، عفوا، بالطبع كان سيختلف الأمر جدا، حيوجه الطالب توجيه صحيح، وبالتالي الطالب راح يجد إنه الأمر سهل جدا وبيجي معاه. تمام. طيب نبدأ بحول الله تعالى قوته مع مفصل النون. مفصل النون من الطرف، هذا الجزء، عفوا، الجزء النشط في النون، هذا الجزء. تمام. هنختار اللون الأسود عشان هذه المنطقة حمراء، فاللون الأحمر مش هيبان فيها. إذا في النون هذا هو الجزء النشط أن. تمام. لا نقول أن اللي هي من الطرف. المشكلة وين بتحصل؟ لما بيصير التصادم في هذه المنطقة. هذا خطأ. اللون الأصفر خطأ. النون بتيجي في المنطقة اللي قبل الطرف قليلا، قبل الحافة، عفوا، هي قبل الحافة بقليل، قبل الحافة الأمامية بقليل. تمام. الخطأ بيحصل لما بيصير التصادم في الحافة. الحافة خطأ، هندخل شوية سنة إلى الداخل، شيء بسيط كده، نصف سنتي إلى الداخل. تمام. هنصلب اللسان عند التصادم. الجزء غير النشط راح يكون هنا بعيد. تمام، راح يكون بعيد مش كتير كبير. فشايفين كيف في مساحة بيخرج منها الصوت؟ شايفين في مساحات. فهذا معناه إنه الجزء النشط برغم إني أنا مصلبة اللسان إلا إنه غير متمكن. ليه؟
لأنه ما في تجنيح للسان، ما في تجنيح للسان. لو أنا عندي تجنيح للسان وأنا عايزة بدي أجيب مفصل يعني قوي وشديد، لو أنتوا فاكرين المفاصل الشديدة كنا نعمل الجزء غير النشط طويل إلى قريب الجزء النشط عشان يسكر الطريق على الصوت ويجبر الصوت إنه ينحصر تماما خلف الجزء النشط. تمام؟ لكن هذا الكلام مش بيحصل في المفاصل البينية. تمام؟ طيب إذا بالنسبة لي النون هذا هو حرف النون. الجزء النشط اللون الأسود، والجزء غير النشط اللون الأزرق. تمام؟ طيب يبقى أنا هأصلب اللسان، ديروا بالكم، يبقى أنا راح أصلب اللسان في أول التصادم. تمام؟ فقوة دائما تذكروا قاعدة أيضا علمية، إنه قوة الالتصاق بين طرفي المفصل هي من العوامل الجاذبة للصوت، هي من العوامل الجاذبة للصوت. يعني لما يحصل عندي قوة التصاق بين طرفي المفصل، هذا كأنه إيش؟ مغناطيس بيجذب الصوت ناحيته. تمام؟ لأنه في بعض الأشياء، في بعض الأمور العلماء إلى الآن لسه ما توصلوا إليها. إيش العوامل اللي بتساعد على إنه الصوت يضل مندفع إلى الخارج، والعوامل اللي بتجذب الصوت في بعض الحالات بشكل معين. تمام؟ فقالوا إنه بعض هاي العوامل قوة الالتصاق بين طرفي المفصل. فكل ما كانت قوة الالتصاق بين طرفي المفصل، كل ما كان في جذب وتوجيه للصوت بصورة أكبر وأدق. تمام؟ طيب يبقى أنا في هاي الحالة راح أصلب اللسان وأصطدم بقوة. انتبهوا، لازم أصطدم بقوة كما لو إني أنا بدي أجيب حرف شديد. بس الفرق زي ما حكينا هو في العوامل الأخرى بالنسبة لشدة الحرف البيني وشدة المفصل الشديد. تمام؟ يبقى ما في تجنيح للسان. تمام؟ ممكن يكون في عرض زيادة مثلا في المفاصل البينية. تمام؟ لكن كل اللي هعمله أنا الآن حصلب اللسان، حصطدم في هاي الجزئية الصغيرة تاع طرف اللسان. بمجرد ما أصطدم، ديروا بالكم عشان الخطأ بيحصل هنا، اللي بيحصل إنه إحنا بنصير بدنا نجيب إحنا صوت الغنة. لا، إحنا انتبهوا دائما بنقول إنه آه، صفة الشدة اللي بتكون في أول المفصل البيني بتنفك لا إراديا. بمعنى إيش؟ بمعنى إنه تصادمي أنا في مفصل النون اللساني، أنا لازم هذا الجزء بس أركز عليه. بس أنت تركيزك كله يروح على الجزء اللساني، ما تت... لا تتكلفي في الجزء الخيشومي، لأنه الجزء الخيشومي غصب عنك رح يحصل. تمام؟ فإذا أنت كل تركيزك يكون في صحة الجزء اللساني، لأنه للأسف الشديد بنركز إحنا في الجزء الخيشومي. فاللي بيحصل مع كثير من الطالبات إنه هي بتخفف التصادم في الجزء اللساني تبع النون، يعني قوة الالتصاق بتكون أضعف، وبالتالي لا يستبين الجزء اللساني تبع النون، وبصير أنا بس بسمع غنة. فبتصير بتقول الطالبات أن أن أن، هذه مش نون، ما في نون، هذه غنة. أين النون؟ أن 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 أن. شفتوا كيف؟ الجزء اللساني لما يكون قوي وأنا متمكنة منه، فإذا راح يعطيني فعلا صوت نون. أما جزء الخيشومي هذا جزء فرعي وجزء لا إرادي، يعني هيك حيحصل حتى لو أنا منعته لا أستطيع منعه، هو هيك راح يحصل. تمام؟ يبقى
أول حاجة نصلي باللسان، نصطدم بقوة في مفصل النون. تمام. وبعدين بعد ذلك إيش؟ هيهبط الضغط عندي في هذا الجزء لما الصوت بيصل إلى هذه النقطة، بيجد إنه ما فيش ممانعة تامة. تمام. وحبس تام للصوت. فطبعا بيهبط الضغط في هذه المنطقة، وإذا هبط الضغط في هذه المنطقة وكان ضغط متوسط، يبقى بعد كده الدفعة الثانية انتبهوا من الصوت راح تنتقل إلى الخيشوم أو ستجري في الخيشوم. تمام. يبقى هنا هبط الضغط بس لسه اللسان مثلا ماسك. تمام. فالصوت عشان يريح نفسه آه، الضغط لسه الضغط عفوا مش بالقوة الشديدة، إذا لسه في صوت قاعد بيطلع، لكن اللسان لأنه لسه معلق فوق في الحنك الأعلى ففي ممانعة، في ممانعة للصوت. فالصوت بقول لك إيش؟ أريح لي، طب ما أروح أطلع أنا فوق، أطلع على السطوح، أطلع من الخيشوم أحسن أفضل. تمام. لأنه ما في ممانعة في الخيشوم، ما في ممانعة. تمام. يبقى هذا بيكون الحال في النون. وللأسف الشديد هي من الحروف اللي دائما غير محققة في القراءة. في عنا النون، في عنا اللام، في عنا الميم، في عنا الفاء. كل هذه الحروف أغلبها تسقط من القارئ أثناء القراءة. هذه الحروف مشهورة جدا بأنها ما بتكون محققة في أغلب قراءات القراء. الفاء، النون، الميم، اللام. تمام. طيب النون مش معناها مثلا لو احنا بدنا نقول آه وبشر الذين، مثلا وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات. في كل هذا المقطع اللي أنا قرأته ما كان فيه ولا نون محققة. لأن لما أجي أقرأ أنا وبشر الذين مش أعتمد على الجزء الخيشومي، خطأ. وبشر الذين آمنوا نو وعملوا الصالحات أن لهم أركز على الجزء اللساني، أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. الأنهار وهكذا. تمام. واضح. إذا انتبهوا لمفصل النون. طيب ننتقل إلى مفصل اللام. الجزء النشط اللام، انتبهوا معايا فيه أرجوكم. احنا حكينا قبل ذلك لما فصلنا في موضوع الحواف، حواف في اللسان. تمام. احنا ذكرنا انه في حافتين جانبيتين وحافة أمامية. تمام. إذا في حافتين جانبيتين وفي حافة إيش؟ أمامية. تمام. طيب الآن مفصل اللسان وين بده يكون؟ بده يكون الجزء الأمامي، وحياخد جزء بسيط من الحواف الجانبية، بس هذا هو تبع اللام، مش حياخد كل الحواف. تمام. هذه المنطقة هي راح تكون معرضة، يعني بعرضها في طرف اللسان. تمام. عندي الحافة تاعت اللسان هأعرضها. تمام. وهذه المنطقة حتكون يعني تقريبا قالوا العلماء إنه من الضاحك إلى الضاحك. هذه المنطقة لو فرشناها، لو فردناها، حتأتي تقريبا من الضاحك إلى الضاحك.
الآن الخطأ وين بيحصل في مفصل اللام؟ للأسف الشديد لما بيتم أخذ جزء من صفحة اللسان. هذا الجزء لما يتاخذ من صفحة اللسان هنا بيخرب عندي مفصل اللام للأسف الشديد. إذا الجزء هذا ما لازم يتلامس نهائيا مع الحنك الأعلى. يبقى أنا بيجي عندي اللسان هيك بالشكل هذا، يصطدم بالشكل هذا بس. إذا هذا الجزء ما لازم يكون متلامس نهائيا، هذا الجزء ما لازم يتلامس، لازم يكون لتحت بعيد عن الحنك الأعلى. إذا بس برتفع الحافة الأمامية وجزء من الحافتين الجانبيتين يصطدم، ونفس القصة نفس ما شرحنا في النون نفس الشيء في اللام. أصلب اللسان قبل التصادم، ما بقول شوفوا ما رح يشتغل الخيشوم أصلا. تمام. لو أنا بدي أجيب غنة في اللام، إذا مفصل اللام مفصل بيني، إذا لازم إيش؟ ال شايفين كيف لحاله بيشتغل؟ هيك بيظهر عندي صوت إيش؟ اللام. نفس الشيء هيهبط الضغط فجأة، تمام، في هاي المنطقة، وبالتالي خلاص بيتسرب الصوت من الجانبين أو من الخيشوم لو أنا عايزة مثلا أفتح الخيشوم. واضح؟ طيب، إذا هذا بالنسبة لي اللام. نفس الشيء طبعا الأجزاء الجانبية أو الجزء غير النشط بيكون نفس النون تقريبا، نفس الشكل تبع النون. تمام. طيب، بالنسبة طبعا للميم، الميم نفس الشيء، بيكون الضغط تبع الشفتين، الضغط تبع الشفتين، طبعا الشفتين بيكون مطبقتين على بعض تماما، فالصوت بيجي من الأسفل طبعا مع قوة التصاق فيها ضعف طبعا، ليست مثل الباء. ما بصلب أنا الشفتين في الميم، ولذلك عامل جذب الصوت نحو الشفتين ما بيكون قوي كتير، ما بيكون قوي. عامل إيش؟ جذب الصوت نحو الشفتين، فبتكون الشفتين منطبقتين على بعضهما البعض بس في حالة الرخوة، في حالة رخاوة، يعني بتكون رخوة الشفتين ما بصلبهم زي الباء. الباء قلنا هي اللي بنصلبها، لكن في حالة الميم لا، ما بنصلب الشفتين، وبالتالي بيجي الصوت بيصطدم في جزء ايش؟ رخو، فجزء منه بيتم امتصاصه. فاكرين العملية هاي اللي شرحناها في مفصل الضاد؟ تقريبا مشابهة إلها في مفصل الميم. فبيجي الصوت بيصطدم في جسم إيش؟ رخو، بيهبط الضغط. لما بيهبط الضغط ليه؟ لأنه جزء منه، جزء من طاقة الصوت امتصت بالجزء الرخو اللي هو إيش؟ الشفتين، فبيهبط الضغط في هاي الحالة، وبالتالي بيفتح الخيشوم على طول. تمام. واضح؟ لأنه ما فيش مجال يطلع من الفم، مسكر، شفتين مطبقتين تماما، ما فيش مجال يعني يطلع مثلا من الجنبين زي اللام. تمام. ما فيش مجال، لأنه الفم مش مفتوح، كل الشفتين مسكرة. تمام. فبيضطر بيطلع من وين؟ من الخيشوم. تمام. واضح؟ طيب، نيجي بالنسبة لي الراء، هذا الحرف اللي مغلب الجميع. طبعا نفس الشيء، الجزء غير النشط بيكون خلفي زي كده، الجزء النشط تبع الراء راح يكون جزئين اتنين تقريبا. عفوا، الجزء النشط تبع الراء راح يكون الجزء هذا، أنا حأكون متصادمة فيه،
بدرجة أكبر. تمام، حكون أنا متصادمة بهذا الجزء. كمان حيكون عندي جزء أصغر هنا. إذا أنا في عندي جزئين نشيطين تقريبا في الراء، وعادي الجزء نفسه غير النشط في الراء. تمام. طيب، في هذه الحالة إيش اللي بيحصل؟ وهذه الجزئية ديروا بالكم. تمام، هاي الجزئية بتكون متلامسة تلامس خفيف جدا مع الحنك الأعلى، متلامسة تلامس خفيف جدا، وفيها شيء من التقعر. إذا أنا بدي راء مفخمة، تمام، إذا فيها شيء من التقعر. يبقى هذا الجزء إيش اللي بيحصل الآن؟ بيجي الصوت عندي هنا، الصوت مندفع بقوة، وهذا الجزء الأصفر يعني متلامس تلامس خفيف. فالصوت أول ما بيجي في هاي المنطقة، تمام، بيحصل ممانعة بسيطة جدا، وبعدين قوة دفع الصوت بتقوم بتدفع هذا الجزء إلى الأسفل، فبينفتح الجزء الأصفر وبتطلع زي دفعة من الصوت. طلعت دفعة من الصوت، هبط الضغط في هاي المنطقة، هبط الضغط في نقطة الالتقاء. لما هبط الضغط رجعت المنطقة الصفراء التصقت أو تلامست بالحنك الأعلى. إجت الدفعة الثانية من الصوت، نفس القصة تكررت. إذا وجدت ممانعة خفيفة، لكن مع قوة الدفع نزلت هذا الجزء وانطلقت بقوة إلى الخارج، انطلقت مندفعة بقوة إلى الخارج بعد ممانعة جزئية في الجزء الأصفر هذا. وهذا طبعا صفة التكرار اللي احنا بنسمعها في الراء، صفة التكرار. انتبهوا، انتبهوا إلى حاجتين اتنين. التذبذب الخفيف اللي بيحصل في صوت الراء الأفضل نسميه تذبذب. تمام، هذا التذبذب اللي الكل بيخاف إنه يحصل عشان ممكن يتحول لتكرار، أو هم مش فاهمين إيش معنى التكرار. تمام، فركزوا معايا لو سمحتوا. الآن الجزء هذا، هذا الجزء لما بيحصل له تباعد عن الحنك الأعلى بفعل قوة اندفاع الصوت اللي بيصطدم فيه، تمام، وبتعاد الحركة مرة ومرة ومرة، هذا اسمه التذبذب. وهذه طبيعة جدا، هذه طبيعة في مفصل الراء، في شكله، في وضعيته، هو هيك الراء، هو الله سبحانه وتعالى خلقه على هذه الوضعية، على هذه الشاكلة. تمام، التكرار اللي احنا بنخاف منه اللي هو خطأ أصلا لما بيحصل تباعد لهاي المنطقة. لما بيحصل تباعد لهاي المنطقة، إذا هنا المنطقة الصفراء بيحصل ذبذبة، ذبذبة. تمام، مش تكرار أو تكرير، إشي بسيط كده. تمام، تكرير إشي بسيط، حاجات صغيرة كده. هذه طبيعة في مفصل الراء أصلا. طيب، لكن التكرار بيحصل وين؟ إذا الجزء هذا الثاني، تمام، الجزء النشط الثاني هذا إذا تباعد كده حيتتكرر عندي راءات، حتصير را ورا ورا. تمام، إذا أنا ما أقول أر أر، هذا طبيعي جدا. أقول أر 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 أر، لا أر، لا هاي، لا هاي، هنا عاد تكررت الراءات. ليه؟ لأنه الجزء اللي تباعد عندي هو هذا الجزء الثاني. في هاي الحالة صارت تكرارات
كده تتكرر الراءات. أما الجزء الأصفر لما يتباعد وكذا هذا طبيعي جدا، هذا جزء من طبيعة الراء. الآن اللي بيحصل عند كثير من القراء عشان هم خايفين من موضوع التكرار ومش عارفين كيف بيحصل وإيش اللي بيحصل وإيش الآلية، إيش اللي مقبول إيش اللي غير مقبول بالنسبة لمفصل الراء، تمام؟ فبيروحوا إيش ما بيتلامسوا نهائيا في الجزء الأصفر، يخلوا الجزء الأصفر بعيد عن الحنك الأعلى، وبيقعروا خط وسط اللسان في الراء كتير، فبتصير الواحدة بتقول أو أو أو، ما في راء أصلا، أين الراء؟ هي عشان خايفة مش عايزة تجيب راءات متكررة فبتصير بتقول أر، ما في صوت راء غير لما أقول أر أر. هذا طبيعي جدا في مفصل الراء أو في صوت حرف الراء. واضح؟ إذا هذا هو الفرق بين التكرار والتكرير، أو أنا بفضل نسميها الذبذبات، تمام؟ تذبذب صوت الراء عفوا، هذه طبيعة فيها، ما في أي يعني ما في تكرار، هذا لا يعتبر تكرار. التكرار بيحصل لو الجزء الثاني، النشط الثاني اللي هو لجوه شوي، اللي حصل فيه التباعد كده، بنقول نعم تكررت الراء. تمام؟ واضح؟ طيب، بالنسبة أيضا للي بيسألوا ما الفرق بين الراء المفخمة والمرققة؟ بنرجع إحنا للقواعد الأساسية اللي إحنا أخذناها، بتتذكروا إنه الصوت حتى يتقعر إيش بيحصل؟ لازم الصوت عفوا حتى يفخم لازم يدخل في شكل دائري. شكل دائري كيف أنا بعمله في التجويف الفموي؟ بقعر خط وسط اللسان إلى الأسفل، ببعد اللسان قليلا عن الحنك الأعلى مع قبة الحنك الأعلى، فبيعطيني شكل دائري، وبالتالي الصوت بس يمرق في هذا الشكل حيصير الصوت تبع الحرف مفخم أوتوماتيكيا، تمام؟ بصورة يعني آلية طبيعية جدا، تمام؟ طيب، يبقى هذا الكلام نفس الشيء بنطبقه على الراء. يبقى لو أنا بدي راء مفخمة، إذا الجزء النشط خلونا نمسح بعض الأجزاء. تمام. طيب، هذا هو المفصل الأساسي. يبقى أنا لو بدي راء مفخمة، يبقى هقرب الجزء غير النشط من خط وسط اللسان بالشكل هذا عشان أسمح بتقعر خط وسط اللسان. بتقعر في هاي الحالة خط وسط اللسان. يبقى اللون الأخضر راء مفخمة، اللون الأزرق راء مرققة. إذا باللون الأزرق حبعد جزء غير النشط عن خط وسط اللسان، وعشان يسمح بأنه اللسان عندي إيش يتفلطح، تمام؟ أو يصير مستوي، لا يعود عندي التقعر في خط وسط اللسان، بيقرب أكثر نحو الحنك الأعلى، يقترب أكثر من الحنك الأعلى. واضح؟ تمام؟ إذن هذا هو مفصل الراء. وضحنا الفوارق اللي بتحصل فيه والأشياء الطبيعية اللي هي المفروض جزء من آلية نطق الراء بالنسبة للنون واللام وأيضا الميم. بقي بس نشوف مفصل الميم، الجزء الثاني من مفصل الميم. فحغير بس الصورة وأجيب الحنك الأعلى. هنجيب صورة الحنك الأعلى عشان نشوف بالنسبة للنون، عفوا النون أنا أقصد، وين لازم أصطدم.
طيب هذا هو الحنك الأعلى. نحن هنا بالنسبة لي النون، إذا شوفوا هنا أنا بس بدي أرسم اللثة. شايفين هذه اللثة اللي هي الملاصقة للأسنان؟ هاي أنا ببعد عنها في النون، هاي لازم أبعد عنها، لازم أصطدم هنا. طبعا هنا مبينة كأنها الجزء المتعرج، لكن لا، أنا ما بوصل للجزء المتعرج في النون. في مادة في منطقة اللي هي بعد اللثة على طول مباشرة، اللي هي المنطقة العظمية اللي بعد اللثة على طول، تمام، نحو الداخل طبعا. هاي المنطقة هناك أنا بصطدم في مفصل النون فيها، تمام. عشان أنتم متذكرين كنا نقول عشان أناتب الجهورية وعشان يكون في عندي شدة لازم يكون إيش طرفي المفصل شديدين، تمام. فإذا أنا بصلي باللسان عند التصادم، نفس الوقت بأبعد عن اللثة، لأنه اللثة منطقة إيش فيها رخاوة. طيب هذا بالنسبة لي النون، تمام. بالنسبة لي اللام، طيب اللام كمان هحاول دائما إني أنا أبعد عن اللثة، راح أصطدم بهذا الجزء قريب جدا من اللثة، كما لو أني بصطدم باللثة، لكن لا، أنا مش بصطدم باللثة. لو أنا اصطدمت باللثة هيكون ال ال لا، هحاول شوفوا إلى الداخل قليلا. ال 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 شوفوا الفرق بين الصوتين. لو أنا أصطدم باللثة أو إلى الداخل قليلا باللثة، ال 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 إلى الداخل ال ال سمعتوا الفرق بين الصوتين؟ هذا الفرق ما بين إني أنا أصطدم بجزء رخو اللي هو زي اللثة، ما بين إني أنا أصطدم بجزء صلب يعني للداخل بعيد شوي عن اللثة، يعني يا دوب ما فيش بينهم فراغ، اللي المنطقة مباشرة اللي بعد اللثة على طول، المنطقة الصلبة اللي بعد اللثة مباشرة، هناك بصطدم بالنسبة لي اللام والنون. بهذا يكون إن شاء الله انتهى درسنا لهذا اليوم، وفقني الله وإياكم لما فيه الخير، وهذا ختام بفضل الله دورتنا دورة المخارج. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بكم وبها. حوالي 21 درس إن شاء الله تكون نافعة وفيها الإجابات على كثير من الأسئلة، وإن شاء الله أيضا تكون نافعة من حيث التطبيق بإذن الله تعالى. وفقكم الله. وبهذا الختام سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، في أمان الله وحفظك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.